التحرش ظاهرة متفشية في تونس. لا موافق ولا مش موافق. بالنسبة لي التحرش ساديبون بالبلاصة، ساديبون بالتربية، ساديبون بالثقافة نتاع البلاد اللي نعيشوا فيها. موافقة على الآخر. التحرش أنواع وظاهرة متفشية في تونس في العالم العربي بصفة عامة، أما في تونس نتصور التحرش اللفظي أكثر. موافق. فما برشا تحرش قاعد يصير، مش برشا بارابور بلدان أخرين معناها. موافقة. قاعدين نشوفوا فيها الظاهرة برشا، كانوا تحرش لفظي، كانوا تحرش مادي معنوي جسدي موجود في المجتمع، مش موجود برشا بصفة كبيرة أما موجود. المرأة هي الملامة الوحيدة. امبوسيبل نوافق فيها. علاش ساعات تلقى امرأة متدينة ولا حتى متنقبة كومبليتمون لازم تتعرض للتحرش، يعني حتى الرجل هو الملام. علاش ديما نحطوا اللوم كله على المرأة؟ مش أنا خاطر امرأة معناها نحكي هكا، حتى الرجال تتعرض للتحرش سواء لفظي سواء تحرش جنسي، تحرش بانواع الكل. مش موافق جملة، خاطر ساعات فما رجال مكحوتين كما قلنا، لكن يرمي يروح على المرأة بزايد. مش موافقة جملة، مش على خاطرني امرأة. المرأة هي المتحرش بها، يعني هي المفعول به، ما تنجمش تسيب الفعل وتلوم المفعول به. موافق ومانيش موافق. علاش هما يوصلوا يتحرشوا بها؟ شوفوا خاطر هو يشوف فيها اللي هي مزيانة ويشوف حوايجها. دونك فما البوسيبيليتي كبيرة اللي المرأة ملامة في الحاجة هذه. الولاد زاد عنده دخل في الحكاية هذه، وكان جا هو بالرسمي معناتها متربي على قاعدة، راه ما يوصلش يتحرش بالبنات بالطريقة هذيك في الطريق ولا في أي بلاصة كانت. العقوبة 2 وغرامة 5000 دينار كافية. موافق على الأخرى باش تنقص الظاهرة هذه في بلادنا وكا. لا موافق لا مش موافق. فما بيت تنجم تكون تتبلى، عقوبة عامين و5000 دينار تنجم تكون قاسية. في المقابل فما تحرش كبير وضرر كبير مادي ومعنوي للضحية، العقوبة ياسر صغيرة عليه. غير موافق. اسكو بالرسمي قاعد يطبق القانون هذا ولا؟ واذا كان لما تسمع زاد اللي هو قاعد يطبق القانون هذايا، راهو نقص التحرش ما كان مش مشكله المواطن في الحكايه هذه، معناتها مشكله الدوله هي لازم توصل المعلومه للعباد. بيان سور حل واكبر حل، خاطر كان كل متحرش نسيبوها على كيفه ما يبداش في باله اللي فما حاجه راهي تهدد فيه، تو نسبه التحرش تكثر في البلاد. التحرش الجنسي اخطر من التحرش اللفظي. لا موافقه لا مش موافقه، على خاطر الزوز يوجعوا، وكما تسرق 100 مليون كما تسرق 100 مليون، هكا ولا هكا الضرر صعب. مش موافق جمله وزوز شارجوا معناتها بديزيفي نيجاتيف سواء المراه ولا الراجل. بيان سور موافق. التحرش اللفظي نتصور الواحد ينجم يدافع على روحه، ينجم يحكي، ينجم يعيط، ينجم يرد الفعل. اما التحرش الجنسي نجم نصنفوه انت والجرأة نتاع المتحرش، الا وصل تحرش بك جنسيا معناتها فات الحدود الكلية نتاع الحياة. شخص عنده السلطة، مدير في العمل، أستاذ أو شخص من العائلة، هذا يبيح له إنه يتحرش بيك ويجبرك تلتزم الصمت. مش موافق جملة، خاطر العبد اللي عنده عليك السلطة معناها في العمل نتاعك مش معناها عنده عليك القوة باش يتحرش بيك ولا يمسك. بيان سور نعم. أول حاجة مدير في العمل هو يمثل السلطة في العمل، والسلطة عمرها ما تسمح لك وتعطيك الحق انك انت تمارس اي فعل دنيء على الخدمة نتاعك. كيفاش انت حد يعطي روحه الحق انه يتحرش بيك سواء جنسيا ولا لفظيا من العائلة، وهو كل يوم وجهه في وجهك، صباح خير، عسلامة، مبروك ما عملته، بركة فيكم، حياتك كل شيء قد يتبع فيك، مش حاجة تعديت في حياتك مدة معينة باش تمشي على روحك. لاني موافق ولاني مش موافق، على خاطر كان جات المرأة معناتها القام متحرش بها عندها كلمتها وتقول لا للشخص هذاك اللي تحرش بها، توفى الغد الحكايه. كان جاك المدير المعمل يخمم زاد عنده صغيرات ويخمم اللي عنده زاد مرأة ويخمم عنده اخوات، شو وصلوا مازال يتحرشوا بهم، ما تصورش زاد كان شو وصل هو يتحرش بالعباد. دونك الكونكلوزيون نجم نوصلوا بها اللي هي راهي الحكايه كلها مربوطه بالتربيه نتاعنا، مربوطه اللي لازمناش نبعدوا الناس معناتها على الدين نتاعنا، يصير بعدنا عليهم، هيك شو نجموا نشوفوا ونجموا نوصلوا في البلاد هذه. مش موافقه على الاخر. التحرش تحرش مهما كان الشخص، مهما كانت الصفه، وخاصه اذا كان عنده السلطه عليك، هذا ما يحميهوش وما يخليش عنده حصانه ضد التحرش، ولازمك تشكي وتتكلم مهما كان الشخص اللي قام بالفعل هذا عليك. طفلة ما تخرج كاد مرافق ماهوش حل، على خاطر بالنسبة لي المرأة تخرج حرية شخصية، ما نجيش نقعد انا تبع فيها اللي تمشي اللي ما تجيش تعمل ما تعملش، لاني انا زاد الطفلة كيك سواء بنتي ولا اختي ولا تقرب لي نعلمها باش تكون شكلتها واقفة. اولا مش حل، ثانيا مش كان البنات يصير عليهم تحرش، الاولاد زاد يصير عليهم تحرش، ثالثا كان كل طفلة تخرج مرافق، حتى راجل ما عاد يخدم حتى شيء في حياته نقعدوا نخرجوا مع البنات، والا نحطوا البنات في الدار وتقف الحياة. العباد اذا كانت ترى حاجة تصير معناتها كيك سواء اي طفلة في الطريق تمشي تعاون، ما تحشمش ما تخافش، نمشي ونعاونوا بعضنا. لا مش حل، خاطر نجموا نحن نوفروا الامان للمراه ونجم تخرج في اي وقت تحب عليه. علاش اختي مازلنا في عصر الجاهليه احنا؟ بيان سور مش حل. المساواة بين الذكر والانثى في التربيه،
نعم هذا حق على الأنثى باش تتعامل كما يتعامل الذكر معناها. بيان سور حل كيما ما تعلم بنتك عمرها الكل باش تصون روحها، علم ولدك يصون روحه ويصون بنات الناس. حل بالطبيعه. اذا كان احنا من الصغر نتربيو الاولاد خير من الطفله، والطفله راك انت ماكش كيما الاولاد وهو زايد عليك كما نقولوا زايد عليك عقل وهو يتحمل اكثر منك مسؤوليه، هذا غلط. لازمنا ما نبعدوش على الدين نتاعنا ونتعلموا ونقولوا كل شيء من احنا صغار. حل على خاطر الذكر والانثى الزوز عندهم مسؤوليه، عندهم حقوق، عندهم واجبات قدام المجتمع، قدام القانون وقدام ربي. ما يجيش نفرقوا من بيناتهم في التربيه ولا في غير التربيه. حملات التوعيه ضد التحرش، مناش محتاجين حملات باش تجي توعينا شنو نعمل شنو ما نعملوش. كل طفله وكل راجل كل صغير وكل كبير نورمالمون راهو يعرف اوفون شنو يلزمو يعمل، اما ديما نرجع العادات والتقاليد. حل هذا باش نجم نقوموا بعديد الحملات التوعية باش العباد تفيق على رواحها. حل لازم نحكيو على التحرش، لازم ننشروا حملات التوعية، لازم نفرشوها الحكاية هذه على خاطرها موجودة وما نجموش ننكروا وجودها، ولازمها توصل لأكبر عدد ممكن من الناس. اوف كورس حل الناس الكل لازمها تندد بالظاهر هذا، كل سواء مواطنين، جمعيات، مجتمع مدني، ميديا، لي راديو، في الناس الكل. وحتى كي طفله تصير لها كا ولا تصير له كا ما يصيرش يحكي، تو العباد بارتاج وتتعاطف معاك، ما فما حتى مشكل. تطرق وسائل الاعلام للتحرش، اي هذا حل باش العباد تسمع بالتحرش اللي قاعد يصير ويعملوا حملات للتوعيه وكل شيء باش الناس هذوما يفيقوا على رواحهم وينقصوا من الشيء اللي قاعدين يعملوا فيه. بيان سور حل يزينوا من مسلسلات تافهه، من بلاتوات السياسه، من الكوره، يساش يجيبوا برنامج يحكي على مواضيع هامه من ضمنهم التحرش. وسائل الاعلام بالنسبه لي حل كبير برشا، لازمنا ديما نحكيو عليه. حكايتنا هذوما راهم سي دو باسي، تو كل شيء لازم يتحكى. واللي تصير زاد ايكا يمشي للتلفزه ويحكي ولا يمشي للغاديو ويحكي باش نقصوا من الظاهره هذه، باش زاد المتحرشين يحشموا شويه على رواحهم. المتحرش يشوف يسمع ويعرف اللي الناس تبغض في الفعل نتاعو. العباد اللي ما تعرفش التحرش مش عايشه معانا، ماشي مركزه، تفيق بالحكايه هذه موجوده وتولي تركز فيها وتعرف اللي قاعدين يتعرضوا له اسمه تحرش.